Bonjour l'équipe, soyez les bienvenus avec moi, votre enseignante prof Houda. Donc, مرحبا بكم عندي, مرحبا بيا عندكم. Donc, si vous êtes nouveau, n'hésitez pas à s'abonner sur la chaîne كيما العادة. إذا عندكم أي سؤال, n'importe quelle question l'équipe, ما كيما العادة, vous les écrivez sous forme de commentaires ونقدر نجاوبكم إن شاء الله. Et bien sûr, رانا هنا على جالكم ومعاكم آخر دقيقة. حبيت برك نقول لكم كو الفرنسي تقدر لها فرنسي تقدر لها برك تعرف لي زاستوس وتعرف كيفاش تحل. هذا ما كان تكون عندك منهجية تاع خدمه. داكور اليوم ما شاء الله لاستوس نيميرو 7 اللي هي داخله مع لا غرامير اسمها لو ستيل لا لوسون يحبوها الله يبارك كاع لي زيلات ودير الكونترير اللي هي لو ستيل ديريكت لو ستيل لي ديسكور انديريكت. داكور alors نكتبوا لو ستيل. Regardez bien et suivez l'équipe, ok? Alors le style direct et indirect. داكور لو ستيل ديريكت اي انديريكت. قبل ما انا نروح لكم في واش هو لو ستيل ديريكت اي تو حبيت كي نرسم لكم واحد العباد نرسم لكم واحد لي بتي شيما باش تفهموا علاش راكو تقراو في لو ستيل ديريكت وعلاش راكو تقراو في لو ستيل انديريكت. regardez bien دونك انا نرسم لكم هكاك دو بيرسون. regardez bien l'équipe نرسم لكم هكذا دو بيرسون كوم سا. هذا نسموه نيميرو 1 واحد وهذا نسميه on va l'appeler numéro 2 un chiffre numéro 2 عبد واحد و deuxième personnage. دوك هذا راه يهضر numéro 2 يهضر il parle وهذا راهو يرجع له. داكور ويرجع له في الهضره يجيبوا يدو في الهضره بيناتهم. دونك هذا اسكو نيميرو 1 راهو يهضر مع نيميرو 2 ديريكتومون ولا انديريكتومون مباشره ولا غير مباشره. راهو لايف معاه راهو على المباشر دونك راهو يهضر معاه ديريكتومون اوتوماتيكمون في لو ستيل ديريكت ليكيب تلقاو لي غيومي وتلقاو لي دو بوين باسكو راهم يهضروا مع المباشر لايف بيناتهم. داكوغ مي انا حبيت نحي هاد لي غيومي حبيت نحي هاد لي دو بوين وحبيت نرجعو ان ستيل انديريكت. الو واش ندير نحيهم وندير الكو. هذا ما كان الكو بيان سور. دوك نزيدو نقول لكم واش تانيك تقدروا تلقاو سوا كو سوا واحد اخرين. داكوغ دونك هذه هي لو نيميرو 1 راه يهضر مع نيميرو 2 ديريكتومون لايف على المباشر يتسمى هذا يسموه لو ستيل ديريكت وين تلقى لي غيومي اي لي دو بوين. حنا حبينا نرجعوه انديريكت باش نرجعوه انديريكت نحو لي غيومي نحو لي دو بوين هادو ونديرو سوا كو سوا سي سوا دو. دوك نقول لكم شنو هما لي بارول وين تقدروا تحطوا الكو والسي ولا دو. داكور ليكيب مي هادو اللي راهم يهضروا هنايا راكو تشوفوا هادو il parle راهم يهضروا على ان تيم على ان سوجي على كلكو شوز. دونك راهم يهضروا سو سون دي بارول احاديث دي داكور سا فازير احاديث entre une personne et entre l'autre personne يعني بين شخص وشخص كاين هضره يجيبوا في الهضره. هذه يسموه لو ستيل ديريكت. حبينا نرجعوه انديريكت باش نرجعوه انديريكت ليكيب نحو لي دو بوين لي غيومي نحو لي دو بوين ونديرو سوا كو سوا سي سوا دو. ما تقولوا لي مدام وقتاش ندير كو وقتاش ندير سي وقتاش ندير دو. دوك نفهمكم هذا سيكم ان شيما سام باش تفهموا علاش راكو تقراو لو ستيل ديريكت ولو ستيل انديريكت. داكور ليكيب دونك كي نديرو باغ اكزومبل هكذا ريغاردي بيان دوكا ندخلنا في الصح هنا باش تفهموا سي كوا لو ستيل ديريكت اي انديريكت. درنا لكم هاد لو بيتي شيما داكور اشتاو عليه مليح باسكو هيعاوننا دوكا. اوكي دوكا قبل ما نروحوا الخطوه الثانيه وشنو هي درنا الخطوه الاولى سي بون فهمنا باللي كاين ستيل ديريكت وستيل انديريكت كاين دو بيرسون جوج عباد يهضروا مع بعضهم ان و دو. دونك هذه الخطوه الاولى عرفت سي كوا وشنو هو المفهوم وشنو هو المنطلق وشنو هي حكايه هذه تاع لو ستيل ديريكت انديريكت لجميع الشعب بيان سور. هذه لا بروميير ايتاب الخطوه الاولى. الخطوه الدوزيام وشنو هي لا دوزيام ايتاب سيك لازم تعرف باللي في هاد لي بارول كاين دي بارول داكور كاين جمل هكذاك جمل كاين دو بارتي زوج اون فا دير دو بارتي تاع جمله. يعني عندك في جمله واحده عندك زوج خطوات. نقول لكم باغ اكزومبل هنايا لي غيومي كاين هضره كاين دي بارول نديكم هنا لي دو بوين قبل لي غيومي كاين هضره واحده اخرى. داكور لازم تعرفوا ليكيب باللي عندكم هنايا لو فيرب نيميرو 1
كاين هنا verbe وهنا كاين le verbe numéro 2 le V1 وال V2 يعني le verbe numéro 1 الفعل الأول اللي يجي قبل لي غيومي وعندكم الفعل الدوزيام اللي هو مور لي غيومي ابخي لي غيومي. نعطيك مثال باش نحطك في الواجهة. نقول لك il dit deux points la violence يعني العنف la violence reste un phénomène dangereux pour la société pour المجتمع etc. ها هم لي غيومي غلقتهم. دونك وين راهو الفيرب اللي جاي قبل لي غيومي دي V1 وين راهو الفيرب اللي جاي مور لي غيومي reste la violence reste un phénomène dangereux. ها هو لو V2. داكور يتسمى نتا كي يعطولك سؤال على لو ستيل ديريكت و انديريكت الخطوه الاولى اللي لازم تعرفها سي اللي لازم ديرها بلوتو سي كو تو اونتور تدور على لو في 1 وعلى تدور على لو في 2 تقول لي وعلاش دوك نفهمك وعلاش. اذا لقيت هذا الفي 1 في لو بريزون يعني المضارع ولا لقيتو في لو فيوتور لو في 2 الفعل الثاني ما يتبدلش le V2 ما يتبدلش ne change pas. داكور اذا لقيت ال V1 هذا الفعل الاول اللي جاي قبل لي غيومي في لو بريزون ولا في لو فيوتور لو V2 هذا اللي جاي داخل لي غيومي il ne change pas. واش معناتها؟ اذا لقيتو كيما هنا راهو في لو بريزون يقعد في لو بريزون، اذا لقيتو في الفيوتور يقعد في الفيوتور، اذا لقيتو في الباسي يقعد في الباسي ما يتبدلش. داكور ندو هاد ليكزامبل هنا دي V1 فاش راهو في le présent. Alors qu'est-ce qu'on fait? نرجعوه style indirect تولي il dit que la violence شو كيفاش نحينا que la violence reste un phénomène dangereux. Je mets le point وعلاش parce que نحيت لي guillemets نحيت لي دو بوين وعوضتهم باش بكو. داكور ها هو لو V1 الفعل الاول ها هو لو V1 وها هو لو V2. وعلاش هذا لو V2 ما تبدليش باسكو لو V1 هذا لو فيرب انترودكتور هو الروبير تاعك هو الانديس تاعك هو اللي يبينك اسكو تنطلق وتبدا تحول ودير لا كونجوغيزيون V2 ولا لا. انا قبل ما ندير هاد ليتاب رحت دورت حبست درت بوز حبست دورت على لو V1 جي انطوري لو V2 لقيت ال V1 تاعي راهو في لو بريزون. دونك انا على بالي قريت باللي اذا كان لو V1 في لو بريزون ولا لو فيوتور لو V2 ne change pas ما يتبدلش لا يتغير الفعل الدوزيام لا يتغير. داكور هذه هي لاستوس نيميرو 7. مي كاين عفسه ليكيب اذا لقيتو هذا لو V1 si vous avez trouvé le V1 في le passé إذا لقيتو لو V1 تاعكم في لو باسي لو V2 هذا il change يتبدل il change يعني يتغير يعني نحولو يعني هنا تنقذني لا كونجوغيزون هنا نلجأ لا كونجوغيزون. داكور اذا لقيت الفي 1 في لو باسي لو في 2 il change carrément il change على بالي بلي لازم نحي لي غيومي باينه نحي لي دو بوين اوكي مي اسكو لو في 2 il change وي يتبدل وعلاش باسكو لو في 1 تاعي هذا راهو في لو باسي. نعطيلك اكزامبل نقول لك نخلو لو ميم اكزامبل هذا نقول لك il a dit deux points وندير لي guillemets la violence regardez bien l'équipe la violence reste un phénomène dangereux يعني العنف توجور يقعد مشكل خطير على المجتمع. داكور
الوغ الخطوه الاولى بالك وتروحوا ديريكت تصدموا تبداو ديروا في لا كونجوغيزون ديروا الكو وديروا السي اي تو نو واش ديروا قلت لكم العفسه الاولى واش ديروا ليكيب فوز انتوري تدوروا على لو في 1 وتدور على لو في 2 انا نروح ندير ديراكتومون جونتور يعني ندور ا دي ماشي دي في 1 وندور على لو في 2 اللي هو غاست تري بيان ابخي ندير بوز نحبس نشوف هذا الفي 1 هذا هو الروبير تاعي هذا هو كشغل المرجع تاعي باش اسكو هذا يتبدل ولا لا الوغ جو نخمم شويه ندير اون بوز هكاك نحط ستيلو ونشوف اسكو لو في 1 هذا راهو في لو باسي يعني الماضي ولا لو بريزون يعني الحاضر ولا لو فوتور يعني المستقبل نشوف V1 a dit راهو في لو باسي تري بيان انا قريت اذا كان لو V1 تاعي في لو باسي لو V2 يتبدل على حسب القاعده اللي نعرفوها كاع تاع لو ستيل ديريكت انديريكت تري بيان دونك هذا الفي 2 كيفاش يتبدل تماك هنايا نلحقوا لا كونجوغيزون اذا لقيتو قلنا لو V1 il est au passé le V2 il change يتبدل كيفاش يتبدل ليه كيف بدو نقول لكم القاعده اذا لقيتو لو في 2 يعني الفعل الثاني اللي هو هذا في لو بريزون كي تحولوه لو ستيل انديريكت واش يولي امبارفي هكذاك اذا لقيتو الفي 2 هذا في لامبارفي يقعد امبارفي داكوغ ليكيب تبعونا اذا لقيتو لو في 2 هذا في لو فيتور سامبل يولي لو كونديسيونيل présent. C'est quoi le conditionnel? C'est un mélange entre le futur et l'imparfait. يعني la terminaison تاع الفيتور زيدوا لها la terminaison تاع l'imparfait. اذا لقيتو لو في 2 هذا في l'impératif يعني الامر الامبيراتيف واش ديروا 2 بلس لو فيرب à l'infinitif. دوك نعطي لكم امثله لا براتيك دوك ندخلوا لا براتيك داكور اذا لقيتوا لو في 2 تاعكم في لو باسي كومبوزي يولي كي تحولوه لو ستيل انديريكت يولي لو بلوس كو بارفي داكور هادو هما لي شونجمون تاع لا كونجوغيزون لي صار لي عندكم نتوما في البروغرام وقتاش ديروا لا كونجوغيزون تاعكم وقتاش ديروا لا كونجوغيزون تبدلوا في الوقت وال اي لو طون كي تلقاو الفي 1 تاعكم هذا يلي كونجوغي او باسي يعني الماضي كيفاش يتبدل هذا لو فيرب نيميرو 2 اذا لقيتوه في لو بريزون يولي في لامبارفي اذا لقيتوه في لامبارفي يقعد امبارفي اذا لقيتوه في لو فيتور سامبل يولي لو كونديسيونال بريزون اذا لقيتوه في لامبيراتيف اللي هو الامر يولي 2 بلس لو فيرب à l'infinitif واذا لقيتوه في لو باسي كومبوزي واش يولي في لو ستيل انديريكت يولينا لو بلوس كو بارفي هاد l'exemple دوك نرجعوه لو ستيل انديريكت alors واش تولي regardez il a dit la violence reste un phénomène dangereux انا عرفت بلي في 1 راهو في لو باسي دونك هذا الفي 2 راهو يتبدل كيفاش يتبدل لازم نحوس reste il est conjugué à quel temps راهم كونجوغي في الحاضر لو بريزون ولو بريزون واش يولي ليكيب لو بريزون يولي امبارفي نروح نضرب طلع على هذا الجدول تاعي بريزون يولي امبارفي تري بيان يتسمى هذا يتبدل ونعاود نحولو لامبارفي نحي لي غيومي نحي لي دو بوين ندير لهم الكو هذا يهبط كيما راه il a dit que la violence تهبط كيما راهي وشنو هذا غست بريزون يولي امبارفي rester Haïti. Ch'tou, rester un phénomène dangereux. Un phénomène dangereux. Alors, je mets le point. Parce que les les guillemets. D'accord, l'équipe, je mets le point. Comment j'ai fait les transformations. Le style direct, le style indirect. باش نزيد نبسط لكم الامور دوك نخدمها لكم على شكل جدول تبعوني ليكيب احكموا ورقه وستيلو تبع ريغاردي نكتب هنا ندير لكم ان طابلو خفيف هكذا شوفوا مليح وندير لكم هنايا فيرب نيميرو 1 في 1 وندير لك فيرب نيميرو 2 اذا لقيت لو فيرب نيميرو 1 في لو بريزون لو فيرب نيميرو 2 ne change pas
إذا لقيت le verbe numéro 1 في le futur, le verbe numéro 2 ne change pas. يقعد هو. Mais إذا لقيت le verbe numéro 1 في le passé, يعني الماضي, le verbe numéro 2 il change, يتبدل. كيفاش يتبدل؟ كيما هادو اللي قلت لكم عليهم. هاد الوقت، هاد le temps. Présent يولي imparfait, imparfait يقعد imparfait, futur simple conditionnel présent, impératif الأمر 2 plus le verbe à l'infinitif, passé composé يقعد plus que parfait اللي هو le PKP. D'accord? Maintenant, regardez l'équipe. تقدروا كي تنحوا لي غيومي تاعكم هي جينيرالمون عامه واش ديروا. الخطوه الثالثه دوكا وشنو هي الخطوه الثالثه؟ الخطوه الاولى قلت لكم هي باش نفكركم معليش. الخطوه الاولى فهمنا لا بروميير ايتاب، فهمنا واش معناتها لو ستيل ديريكت واش معناتها لو ستيل انديريكت. واحد يهضر مع واحد، هذاك يرجع له الاخر يرجع له، لازم ندير لي غيومي. هذا ديريكت راهم مع المباشر لايف. اوكي. الخطوه الثانيه وشنو هي؟ الخطوه الثانيه سي كو لازم نعرفوا وين راهو لو في 1 اللي هو الروبير تاعنا وراهو لو في 2 اللي هو الروبير تاعنا. لو في 1 كي دورنا عليه يسمح لنا اسكو لو في 2 نرجع نبدلوه ولا لا. اذا لقينا لو في 1 في لو بريزون ولا لو فيتور، لو في 2 لا يتغير، ne change pas. مي اذا لقينا لو في 1 في لو باسي يعني الماضي، لو في 2 il change يتغير بهذه الطريقه. الخطوه الثالثه وشنو هي؟ ها هو الطابلو. regardez. الخطوه الثالثه وشنو هي ليكيب؟ الخطوه الثالثه سي تري فاسيل. لا troisième étape اللي هي لا dernière étape في لو ديسكور ديريكت انديريكت. كيما قلت لكم انا نسي نبسط لكم ونسامبليفي لكم لانفورماسيون باش توصل لكم avec une manière très forte mais vraiment magnifique aussi. عفسه شابه. La troisième étape اللي هي la dernière étape, regardez bien. La troisième étape اللي هي la dernière étape وشنو هي؟ سي كو كاين ديجا اللي يقول لك مادام دي فوا يديروا لنا كو، دي فوا يديروا لنا سي، ودي فوا يديروا لنا دو. كي نحو لي غيومي مرات نديرو كو، مرات نديرو سي، مرات نديرو دو. دوك انا نقول لك وقتاش تحط كو، وقتاش تحط سي، وقتاش تحط دو. السي وقتاش تحطها؟ كي تلقى داخل لي غيومي هادوك، داخل لي بارول لي غيومي، داخل لي غيومي هادوك تلقى اس. هاد لا كيس كي تلقى سؤال، بصح هذاك السؤال كيفاش جاي؟ تقول لك اسكو la violence reste un phénomène mondial ou un phénomène dangereux. Est-ce que تتطلب الإجابة oui ولا non؟ إذا نتايا لقيت داخل لي غيومي مكتوب هاد السؤال اسكو، السؤال تاعك لا فراس تاعك تبدا باسكو وهذيك لا ريبونس تتطلب وي ولا نو، انت تنحي لي غيومي وبالك تروح دير لنا كو ولا دو دير لنا سي. D'accord? نعطيلك مثال. هاي le même exemple. Regardez bien. نقول لك il a dit deux points. Est-ce que la violence reste un phénomène dangereux؟ أنا عطيت لكم مثال هكذا ويدير لك هكذا، يديروا لك علامه استفهام لو بوين انتيروغاسيون هذاك ويغلق لك لي غيومي تاعك. الوغ انت واش دير؟ توجور ليكيب جونتور لو في 1، جونتور لو في 2 تاعي اللي هو ريست. لقيت سؤال ولقيت اسكو، نحي اسكو. الوغ واش ندير سي باسكو نقول لك وي نعم وي لا فيولونس راست ان فينومين، ونقول لك نو لا فيولونس نو راست با ان فينومين. اجابه طلب وي ولا نو. الوغ ندير سي ما نديرش كو، ندير سي، ندير هاد السي. داكور جو مي سي جو مي با كو. الوغ هادي تهبط كيما هذا il a dit تهبط. نحي اسكو جات نحيها ما تخليهاش تقعد لك لا سي لا فيولونس ريستي un phénomène dangereux. Et je mets le point. D'accord? Et je mets le point. Où je te dis, il a dit, si la violence restait un phénomène dangereux. D'accord? هذه هي. Maintenant, وقتاش تدير دو؟ هاد دو وقتاش تديرها؟ دوك نقول لك الدو ديرها كي يكون عندك لو فيرب في الامبيراتيف في الامر. اذا شفيتو على بالي بلي شفيتو بلي هنايا كيما حولنا. regardez bien l'impératif يعني الامر دير دو بلس لو فيرب ان انفينيتيف. نعطيك اكزومبل. regardez bien وقتاش ندير سي.
regardez l'équipe. نقول لك il il a dit toujours par exemple reste tranquille قعد عاقل reste tranquille point وندير لي guillemets toujours l'équipe la méthode شنو هي المنهجيه ندير V1 هذه هي لاستيس هاي ال V2 reste d'accord راهو في لو باسي دونك هنايا ماشي حتقولي راهو في لو باسي ولا في لو بريزون باسكو reste راهو في الامر نقول لك اقعد عاقل reste tranquille reste poli reste doux reste gentil d'accord reste هذه راهي في الامر كي يكون عندي لو فيرب تاعي في الامر ما ندير سي ما ندير كو ندير دو هذه تهبط كيما العاده تولي il a dit de بصح غاس ما تقعدش غاس تولي ان انفينيتيف de rester tranquille tranquille et je mets le point. D'accord? Et je mets le point. Donc voici grosso modo l'équipe. وقتاش ندير دو وقتاش ندير سي اذا لقيتوا الجمله تاعكم هذه اللي داخل لي كويمي ما تتطلبش السي وما تتطلبش دو واش ديروا كو. داكور ليكيب نروحوا لمثال تطبيقي. ها un exercice à faire. Regardez bien. عندكم هنا par exemple on va choisir cet exemple là numéro 1. Elle ajouta elle est très gentille. Alec transforme les phrases suivantes au discours indirect. Attention à la conjugaison des verbes. Alors l'équipe, alors j'ai la méthode. Alors j'entoure le V1, j'entoure le V2. Oui, chauffe. Le V1 فاش راهو est-ce que passé, est-ce que présent, est-ce que futur, est-ce que راهو في الحاضر في الماضي ولا في المستقبل. ajouta راهو في الماضي. puisque راهو في الماضي ال V1 donc ال V2 تاعي يتبدل كيفاش يتبدل راهو في لو بريزون لو بريزون باش يولي امبارفي هذه راكم تشوفوا فيها لو فيرب être au présent نقول لك je suis tu es il ou elle est et être le verbe être كيفاش نرجعوا في l'imparfait j'étais tu étais il ou elle était nous étions vous étiez il avec s elle avec s était alors نهبط كيما راهي alors نحي لي guillemets نحي لي دو بوين ندير الكو وندير هادي elle ajouta تهبط كيما راهي l'équipe elle était très gentille و je mets le point بصح كاينه نفس ليكيب الهربين ينتبهوا لها وكاع لي زيلاب على بالي فوايل نحيها وندير apostrophe ها هي j'entoure le V2 وكيفاش ولا و j'entoure le V1 تاعي كيفاش ولا elle ajouta qu'elle était très gentille. Elle ajouta qu'elle était très gentille. شو كيفاش تبدل et ولا était imparfait وعلاش بدلتو باسكو الروبير تاعي هذا راهو في الماضي كي يكون في الماضي يتبدل الفي2 هذه هي لاستيس تاع اليوم لاستيس نيميرو 7 كونسيرنون لا غرامير لو ستيل ديالك لو ستيل انديريكت لجميع الشعب ان شاء الله نزيدو نكملوا لي زاستيس ولي جو والالعاب اون اتوندون في لي سيري في لي فيديو ان شاء الله اللي راهم جايين دونك نيزيتي با ا سابوني سور لا شين ليسي ان كومونتير بارطاجي افيك فو كاماراد اذا عندكم كل سؤال خلوه في لي كومونتير اي بون كوراج اي شامبيون ا تري بيانتو سلام